سلام، j'espère تكونوا كامل بخير وتكونوا بأتم الصحة يا رب. Alors هاد la vidéo راح تكون على mini vlog، نقدر نقول لكم un petit ولا ميني، كيما تحبوا سموه سموه، parce que بزاف بزاف قصير par rapport aux autres vidéos. Alors انا ما نحبش ندير les vidéos قصار هكا، mais الله غالب ما حبيتش نخلي هاد la vidéo حتى مور العيد، puisque دوكا le رمضان تما قلت لازم نحط لكم هادي la routine قبل رمضان ان شاء الله. Alors راح تشوفوا هاد la vidéo قبل رمضان بنهار ان شاء الله ولا يومين، enfin وقتاش ما كملت المونتاج هذاك هو. Voilà، dès que نضت الصباح كيما راكم تشوفوا، comme d'habitude خديت بعض المنتجات ل ma chambre، parce que هادوك les produits كانوا كامل في salle de bain. غسلت وجهي، après ديت la crème hydratante نتاع la marque Touché اللي كنت كملتها. شوفوا ما شاء الله كيفاش ردت لي la peau تاعي تلمع، يعني واحد la brillance ولات فيها. En plus انا من النوع هذاك اللي la peau تاعو تمتم تزيد، تما هذه vrai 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 عاونتني باش تنحي هذاك الزيوتي. Et pour le deuxième produit كنت استعملت la marque Neutrogena، c'est une crème des yeux بزاف هايلة، عجبتني تاني. J'avoue صراحة jamais jamais استعملت une crème تاع les yeux كيما هادي، واقيل دير 65,000، بصح ننصحكم بها. واستعملت la crème تاني Dexeryl pour les mains، elle hydrate super super bien les mains تاعكم. Voilà، et après directement رحت شربت قهوتي. كنت لقيت في الدار un cookies هكا، شوفوا هذا واقيلا نتاع Cool، je pense que Cool. بزاف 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 هايل هاد الكوكيز، ماشي normal. شوفوا guys، jamais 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 دقت كوكيز كيما هذا، عشقتو، وليت كل ما ندخل supérette نرفدو هو الاولاني. والله غير en plus ماشي غالي، 25 mille يدير، بصح صح بنين. و après direction ménage، كيما راكم تشوفوا غسلت الحيط تاع بيتي. شوفوا كان موسخ، راكم شفتوا الارض حاشاكم، يعني كان catastrophe، في حاله يرثى لها، parce que راني نقرا genre في la fac et tout، نلحق retard الدار، الله غالب، genre ما بيد برك نتعشى ويا ربي يكفيني الوقت. هاي لي كيفاش ولات la chambre تاع خويا بعد ما نقيت la chambre تاعي، جوزت لها مسحه خفيفة برك. وحتى تاني sanitaire كنت رميت له هكا de l'eau javel et tout le Sanibon، حكيت الحيط وعاونتني ماما، قالت لي مسكينه ما خليكش وحدك، parce que على بالها genre نعيا، c'est normal. Déjà la chambre تاعي دات لي اكثر من ساعه، درت كلش، خزانتي فرستها et tout. هاي اللي كيما راكم تشوفوا. Après هنايا تاني ماما كانت دير في واحد la recette، قالت لي صوريها لهم بالك يكونوا ما يعرفوهاش. Je sais que la plupart يكونوا سامعين بها، mais bon. دارت la levure chimique هذيك وتاني دارت vinaigre باش يتنحاو الرواسب، و à la fin j'adore le résultat، parce que صح تنحى بزاف وسخ من الفرنو، vu que الفرنو تاعنا كان موسخ بزاف. بصح بيناتنا les filles، والله راني شاطره. L'essentiel باش ما نقطعش la vidéo هادي، هنايا مسحت الارض تاني، زدت كملت انا برك، ما حبيتش نخلي ماما، قلت لكم ما حبيتش نخلي لها الشغل هكاك، et كنت خارجه، c'est pour ça. Voilà، بعد ما مسحت الارض هنا جيت نوري لكم outfit of the day. كنت خيرت la veste كبيشو هادي، عيطوا لها واقيلا، بزاف شابه، en plus تدفي. وديت sac le rose. Après بدلت، وانا في اخر دقيقة نبدل كلش، après بدلتو بال noir. وهنا كنت في الطريق، رحت ل Chevalley مع ma copine هكا باش ندورو باش ناكلو et tout قبل رمضان. وكيما كان الحال جوزنا une journée بزاف بزاف شابه، ضحكنا، لعبنا، قصرنا. كنا كلينا شاورما هكا في Chevalley، mais ماشي كامل بنينه، en plus فيها شعره، سكتو برك. هي صح انا نسيو، بصح c'est très grave، وجا شعره في le pain. من بعد قالت لي صاحبتي علاش ما ناكلوش بيتزا؟ قلت لها عندك الحق. على كل حال même انا مازلت جيعانه. ديت la pizza هادي بزاف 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 بنينه، جبتها من دراريه. شوفوا شحال بنينه، ماشي normal، معمره viande، معمره poulet. انا كنت خديت poulet، هي واقيل دات viande. À la fin بعد ما كلينا الحمد لله طلعت في البوس باش نولي للدار، et شريت quelques produits، جبت les disques démaquillants وجبت ال brume هذاك نتاع ايليا ولا ايلا ولا شو اسمها، ايليا je pense. Voilà، تشبه ال coco vanille بصح معمره l'alcool، حسيتها باللي ما عجبتنيش. وعندكم ماسكارا هذا اللي تاني ما عجبنيش، جاي ناشف كارثه، en plus ما فقتلوش لتما. Voilà. وهاي ليك تاني وشريت هكا باش نبنج في الليل. جبت quelques trucs هكا. هذاك الكاطو بزاف بنين، نضمن لكم باللي اللي يذوقوا مرة ويكون يحب الكاوكاو على بالي بلي راح يدعي لي ويقول لي يعطيك الصحة، parce que كي شغل راكي تاكلي في كاوكاو برك هيئة كاطو. وفي رايكم وقتاش حسيت روحي صح كبرت وليت مرة؟ كي وليت نقضي انا لدارنا، parce que j'ai jamais essayé هكا انا نجيب للدار ولا نقضي، نجيب انا باش ناكل، بصح باش نجيب لهم jamais سييتها. و je sais pas لا جبتها ولا لا لا. قولوا لي في les commentaires رايكم. جبت كل حاجة كيلو، كي شغل ملح كيلو، الرز كيلو، maïs كيلو، طعام كيلو، حتى السكر كيلو، كل حاجة جبت قيس قيس. هذاك ال maïs بزاف بنين، en plus يطيب تمتم، كي طيبته اول مرة عجبني. Voilà. وتاني جبت دقيق 2 كيلو، بصح ماشي كيلو، غير الدقيق اللي جبت 2 كيلو. وبلا ما نساو الزيت اللي نستعملوها بزاف بزاف في الطياب. هنايا رحت نشرب قهوتي. شوفوني نخمم كاع نحبس القهوة تاع العشية parce que نحسها ما عندهاش فايده. نتاع الصباح نقولوا باش تفطنك، mais تاع العشية شغل هكذاك في ال vide تروح pour moi. ومع اللي كانت عندي شوية قرايه et tout، قلت ما نخليش حتى la dernière minute، ماشي حتى كي يلحقوا les contrôles، les examens، باش نبدا نكتب les leçons ونقرا. Voilà. Après هنايا ماما كانت دارت، شوفوا après هادي عاودتها مليون مره، ما ديروش عليا، مانيش نلقى كاع الكلمات، c'est pour ça نعاود هاد الكلام بزاف. لقيت ماما دير في les tartelettes، rien à dire والله، la crème جاتها بزاف خفيفه، même البنه تاعها ماشي normale، فيها arôme banane. وانا قاعدة نقول واش من ال goût راني ناكل فيه، قاعدة تضحك عليا، قالت لي كيفاش ما عرفتيش؟ عبالكم باللي والله غير كليت زوج حبات وما فقتش، كل ما هضرتش هي والله ما عرفت. دارت لهم les fraises هكا، surtout دوكا مع le ramadan et tout، je sais que ماما راح تقلشنا بهادو les tartelettes وهاد الصوالح. وباش تعرفوا باللي صح la journée تاعي كان طويله، بعد واش درت كامل هاد الانجازات تاع اليوم، زدت خرجت ندير sport ودخلت باش نقلي les escalopes تاوعي. وشوفوا اكثر حاجة ما ندمش عليها كي ندير sport، parce que هذه العفسة vraiment ما تندميش عليها. Sport حاجة مليحة لصحتك، حاجة مليحة ال moral تاعك، l'énergie négative كامل نحيتها. ودخلت للدار، وهنا تاني ماما كان طيبة روز مفور. وكنا تاني جبنا دجاجه من برا، ما حبتش تكسر راسها، قالت لي c'est trop، الصباح ال ménage، عشية tartelettes، بزاف. تما كنا جبنا واحد الدجاجة بزاف بزاف طيبة وبنينه. شوفوا كيفاش كانت تقطع فيها، كانت طيبة كي الزبدة بزاف بزاف. Et pourtant ما نحبش الدجاج و jamais تشهيتو، ماشي يحطوه قدامي ناكلو، زعما نكون ضيفه عند الناس ولا ناكلو، بصح كي يكون مع les frites ولا le riz، normal، c'est mangeable pour moi، بصح وحدو c'est impossible. هذه هي، حطته لي ماما dans une boîte وقالت لي صوريه bien. ولي لحقت هنايا jusqu'à la fin ومازال ما درت abonner، ma chérie، نقول لك abonne-toi sur ma chaîne YouTube et sur mon compte Instagram تاعي، نحطه لكم في التعليق المثبت ولا في صندوق الوصف، وان شاء الله يعجبكم ال contenu اللي راني نقدم فيه. و après le dîner directement اتاكيت هادوك الماعن اللي كانوا لتما، كانت عفسه خفيفه. وتاني مسحت، قلت لكم الحالة ما كانتش موسخه parce que كنا déjà درنا ال ménage الصباح، تما ce qui est sûr راح تبقى الحالة propre وتشعل. هذه هي. ومن بعد قلت ندير اندومي هذاك اللي شريتو، et ما عجبنيش كامل، يتلاصق وال goût تاعو ماشي مليح. Pourtant les épices اللي درتهم، non seulement دريت روحي، قلت معليش، à la fin لقيتو كاع ماشي بنين. هاد le goût غير خطيكم منه، ماشي بنين كامل. ولحقت اللحظة اللي نموت عليها أنا، كي نجي نلبس بيجاما تاعي نفحفح روحي. بعد يوم شاق وطويل، لبست البيجاما تاعي وجيت نابليكي هاد le masque. شوفوا قد ما نشكره لكم ونقول قليل، surtout اللي عندها l'acné في وجهها، على بالي بلي حيساعدكم بالبزاف، parce que هذيك الحبة حتولي يابسة après تتقشر تنحى وحدها. Voilà. ومن بعد درت du café في les disques هادوك وابليكيتهم في وجهي. كيما على بالكم القهوة تساعد على تقشير البشره. هذه la vidéo تاع اليوم، نحبكم.